بالنسبة للضمان، ضمان غذائي رانا تكلمنا عليه، ضمان المائي. احنا الدولة الثانية من بعد دولة في الخليج اللي استثمرنا بهذه الكثافة في تحلية مياه البحر. إذن كل المدن، أقول كل المدن تدرس مدينة بمدينة ونشوف الحل النهائي نتاعها باش هاد الندرة تاع الماء ما تبقاش. اذا كان لازم ندير تحويلات كبرى من الاماكن اللي فيها الماء، ندير تحويلات للاماكن اللي ما فيهاش الماء. اذا كان حفريات ابار عميقة ندير الابار العميقه. اذا كان تحلية مياه البحر ندير تحلية مياه البحر، ورانا بدينا في تحلية مياه البحر. اعتقد ان في نهاية السنة هذه بعض المدن منها العاصمة تنتهي مع كابوس تاع الماء. درنا خمس محطات وباش ندشنهم ان شاء الله، اذا واصلت، اذا سمحتوا لي باش نواصل ندشنهم.